السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم اليوم مع بسومة والعصافير. بسومة ده طعم العصافير، طبعا هي بتخاف منهم كانت، بس اليوم راح تكون جريئة وتطعميهم. بدنا نحاول نحط عصفور على ايدها. بنحاول يا بابا، بنحاول. هم تعودوا عليكي. وهي معاذ هسه بدي يحط العصافير على الطابة الصفراء. تعال يلا يا معاذ. بابا خليه يحط لي المفضلة إلى عشان أنا ما بحب أطعم بابا، عشان أنا أطعمي وأتعلم أكثر. يلا حطها على الحاجة. يلا حطها. هذاك على فكرة أنا بحبه. هذا بحبه. يعني أنا بحبه كمان. لا تنسونا بالدعم. هسه بتطعميهم بسومة طبعا وهو على البالون. يلا كل أسحب يعني احنا بأول ان شاء الله فيديوهات ممتعة، وراح نبدع بالفيديوهات، واحنا مستعدين نسمع نصائحكم زي ما حكينا بفيديوهات، وبعيد وبكرر مستعدين نسمع اي نصيحة ان شاء الله. والاشي اللي بيعجبكم حابين احنا ننفذه بننفذه ان شاء الله، بكون احنا مبسوطين لما انتم تكونوا راضيين عنا ان شاء الله. حطوا فيديوهات العصافير لايك لانهم كيوت. عصافير كيوت بسومة بتحكي، واعملوا لها لايك عشان تقوى القناة ان شاء الله وتكبر. طبعا في تحديات راح تبسطكم ان شاء الله وترضوا على القناة، تكون ممتعة، قناة ممتعة وهادفة. هاي شو اسمها يا بسوم العصفورة؟ هذاك بو. هاي بو. هاي هذاك العصفور بو. هاي ايش اسمها؟ بو. سميتها نو انا. بو نو. بو نو. هاي العصفور بو نعسان طبعا. ادعوا لنا انهم يخلفوا، يجيبوا لنا فراخ، لانه صبرنا عليهم احنا وتعبنا معهم. هاي بمسي عليكم العصفور. اعمل له باي. ما شاء الله. الله يبارك. لسه احنا معاكم بالفيديو. اسمعوا اذا عديتوه بعضكم. معاذ ايوه شاطر يا معاذ. بوسوا من تمه معاذ. كمان عشان يشوفوا المتابعين. يا عيني عليك. ايوه. معاذ كمان ان شاء الله، يعني شوي بتعلم وبتحسن بالفيديو. معاذ شو بتحكي لمتابعينك؟ لا ادعمونا عشان نستمر بالمزيد ان شاء الله. ادعمونا. لا لسه ما انتهينا، انت بدك تنتهي تودعهم. لا بدنا نلعب معاهم شوي مع العصافير مع بسومة. لا بس تمرجحوش كتير، لا تمرجحوا. يلا صوري معاهم طعميهم. معاذ لا تمرجحوا يا بابا. استني. في العصفور. هاي العصفور مع معاذ راكب على البسكليت. يا معاذ مشيه وهو على البسكليت شوي. يلا بسومة طعميه وهو على البسكليت. يلا معاذ خليه شوي. خليه معاذ ما تحس فيه. بدي اطعميه ولا؟ طلع
قلت له أنا مش راح أبين الحاجة عشان يطلع التصوير. يلا طلع. هيك أحلى بقى. يلا الآن مسوم إذا الطعمية كمان للعصفور وهو على البسكليت ومعاد يلفلفه. يلا يا معاذ. كيف أنا بدي مهلك يا بابا شوي شوي. يلا مسومة ليش بتخافي منهم؟ ليش ما تحطيه يابا على ايدك؟ لا يا بابا بحبك يا بابا. يعني انت بتقدر تقصله وتجيب اي شيء. لا يا بابا شو نقص له اظافره؟ ما مسومة ان شاء الله شوي شوي بنعودها عليهم عشان ما تخاف منهم، تصير تطعميهم تصير تحملهم. هسه بتخاف منهم بتخاف تحملهم، بس هي بتطعميهم ان شاء الله. خلص يا بابا ما بده شبع. شوفي حاولي طعم الثاني. الثاني ما اكل حرام. نعم ولا حد يدي طعم. نعم ولا حد يدي طعم اليوم. الطعم هذا الأصفر لأنه هذا ابوه. هذا شو اسمه يا بسومة؟ هذا ابوه. هذا ابوه. شبعان. خلص شبعان. يلا هيك عشان ايش؟ هي معاد بلعبوا على البسكليت. لف لفي لفه لفي لفه. يلا يا بسومة تعالي ننهي الفيديو. لا تنسوا تعملوا وهيك بدنا نستودعكم الله. هيك ننهي الفيديو عشان يوصل لكم فيديوهات كتير. نستودعكم الله التي لا تضيع عنده الودائع. والسلام عليكم ورحمة الله.